حلوة الفرشيطة، حلوة الزمن الجميل. 125 غرام مارغرين طرية، رشة ملح، مبشور القارص، نص كاس سكر ناعم، نضربهم ملح، قل من نص كاس زيت بالتدريج، حبة بيض، نص كاس مايزينا، la vanille، الكاس الاول فرينة، نص كاس خميرة كيميائية. نلم العجينة، نزيد الكاس الثاني فرينة والكاس الثالث بالتدريج ديت منه نص. نشكل كريات الوزن من 20 غرام حتى 22 غرام، نعطي لهم شكل بيضاوي ونضغط بالفرشيطة بهذه الطريقة. فرن ساخن على 170 درجة ونحمرها من الفوق. طيب الحلوى بهذا اللون الذهبي، نخليها تبرد. نحضر glaçage chocolat، 100 غرام شوكولا على حمام مائي، نزيد لها مغرفة كبيرة زيت، نقلاصي كامل الحبات. هذه الكمية عطاتني 33 حبة، تحبوا تلصقوهم بالمربى لكم الاختيار. حلوة الفرشيطة، حلوة جافة اقتصادية، حلوة أيام البساطة والقناعة، حضروها للعيد الكبير.